الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. هاي يا اخوان 5 طيور بندز، 5 طيور اليوم، 5 طيور اغلبية فراخ داعي. هذا الحمام مريحه، حمام هاي مريحه، لسه وقت عالي مريحه الحمام هاي. بندز 5 طيور. لفتين وتفوت. بإذن الله إن شاء الله يدزن 5 لفتين 3 ويفوت. خمسة طيور. هذه حمامة مريحة